بصوا يا جدعان، بحر اسكندريه جميل ازاي. بقول لك يا صاحبي، ايه يا اسطى؟ هو انت بتعمل ايه هنا يا صاحبي؟ واقف يا اخويا على البحر شويه. ده بقت 100 جنيه يا صاحبي. 100 جنيه؟ اه يا صاحبي. بتاعت ايه؟ الوقوف على البحر هنا ب 100 جنيه على طول. 100 جنيه ازاي يعني؟ ما ده البحر ده بتاعنا يا صاحبي. بتاعكوا ازاي؟ مكتوب باسمكوا يعني ولا اه ايه؟ يا صاحبي مكتوب عليه الاسكندرانيه يا صاحبي. ده ازاي برضه؟ هو انت منين يا اخويا؟ من القاهره يا اخويا. اه الكهرويه وتعب قلب وبتاع. طب تمام يا صاحبي، البحر ده بحرنا ومحدش يجي عندنا عمنا. انتوا بتيجوا هنا يابا بتبوظوا لنا الشواطئ وبتبوظوا لنا يابا البحر وبتخلوا البحر صنه، مش عايز اقول لك يعني ايه صنه، وبتبوظوا الشوارع وبتبوظوا كل حاجه عندنا. مفيش منه الكلام ده، احنا أمال إيه بنيجي يا أخويا؟ ننضفكم. نضفونا ازاي يا صاحبي؟ يعني بنيجي ناكلكم ونشربكم وبنصرف عليكم. انتوا يعني بتاكلونا وبتشربونا؟ زي ما انت قلت كده. احنا يابا اسكندرانيه بنعبد الجنيه، لكن الا كرامتنا صاحبي، ده بحرنا صاحبي. جاي معاك ب 50 جنيه؟ لا يا صاحبي، مش مكتوب باسمكوا هو. لا يا صاحبي ده باسمنا صاحبي. لا يابا، مش جاي معاك الكلام ده. البحر ده بتاعنا احنا بس يا صاحبي. مفيش منه. طب ما تمشيش معاك ب 20 جنيه؟ لا يا صاحبي، البحر بتاع كل الناس. بس احنا بنعبد الفلوس قوي.